أنا وسميت حمودة ياسين من منطقة هنا تاع القبائل، منطقة تاع تسبت بومونس ودي بنياني. دونك راني هنايا، راني عايش هنايا. دونك براتيكمون دونك كنت في العاصمة ومن بعد جيت هنايا. كي جيت هنا تما اللي وين جاتني ليدي باش لونسي هذا البروجي هذا في التوريزم. السبه هذه سي كنت نجي هنايا ويكاند، نجي نريح هنا ويكاند، ولقيت باللي كاين بوكو دو بوتونسيال هنايا تاع التوريزم. دونك كاين براتيكمون سي بلايص وين فريمون يليق لهم التوريزم، وين الناس حابه ثاني تجي باش تفيزيتي هذه المنطقه هذه. ثم كي شفت باللي كاين باللي يا مونك دانفراستركتور اون ماتير دو توريزم، ثم اللي لونسيت هذا البروجي هذايا. دونك الحمد لله. فيها يعني فيها 3 كونسيبت. عندك ليدي تاع لو توريزم، ليدي تاع لا كولتور، وليدي تاع لو بيانات. سافيدير بون لو توريزم وين الناس كاين دي توريست يجونا منا من الجيري، الجزائر، قسنطينة، عنابة ايتو، كاين بزاف لام يجو. عندنا دي توريست اترونجي ثانيك يجونا. وثانيك عندنا اون دور دو توريزم عندنا ثانيك لا كولتور، باسكو حنا لو بوت تاعنا باش نعاودو نحيو ان تي بو لا كولتور تاع لا ريجيون هنايا. باسكو بون كاين شويه شي صوالح تاع زمان بداو يروحوا. دونك حنا براتيكمون في لو جيت الباط كيما راكم تشوفوا هنا نعاودوا ميم في لا ديكوراسيون ميم تيك باش نعاودوا نحيو سافدير واش كانوا جدودنا كيفاش كانوا عايشين. التفاعل تاع الناس او ديبار ما كانوش يستناو، باسكو كان فريمون اون افونتور ان بروجي. يعني فريمون سي ان دي بروميي بروجي في لا ريجيون هنايا. ان شاء الله الاخرين ثاني كيعاودوا يتبعونا ثاني، باسكو سي دي بروجي دو فامي دو توريزم اي تو. دونك مي التفاعل تاع الناس في لي ريزو سوسيو كي زيتي تري بوزيتيف، تري بوزيتيف. دونك لا او ديبار نهار فتحنا كان الناس يجونا عندنا بزاف اي تو، ومن بعد مع الوقت حنا تعلمنا كيفاش الناس اللي نستضيفوهم اللي يجوا عندنا هنايا صادير اوني تري سيليكتيف. صادير الناس اللي تبغي تجي تقعد تستراح يجي اون فامي، سي فاميليال كاريمون. والحمد لله صادير الناس راهم يعيطونا بزاف. ديجا لي ويكاند رانا كومبلي. دونك نتمناو صافيدير ثانيك ليطا ثانيك تشوف فينا، باسكو لا سي ان بروجي اللي يجيب اون كونتريبيسيون لا ريجيون. فوالا على بالك بون هنايا في الجبل الشركات ما كانش، الخدمه ما كانش. صح الناس يفو لي جون دو لا ريجيون يفودري دو لا ريجيون يفودري كي بران كونسيونس باللي هنا لو بوتونسيال توريستيك اي انورم، كبير بزاف لو بوتونسيال. عندنا فريمون ان بوتونسيال انورم مي مالوروزمون الناس مازال ما فاقتش. وحنا نتمناو ان شاء الله دون شاك كوا وين يجي توريست عنده لو شوا وين يروح. ثانيك ليطا ثانيك تشوف فينا، باسكو لا سي ان بروجي اللي يجيب اون كونتريبيسيون لا ريجيون. فوالا على بالك بون هنايا في الجبل الشركات ما كانش، الخدمه ما كانش. صح الناس يفو لي جون دو لا ريجيون يفودري دو لا ريجيون يفودري كي بران كونسيونس باللي هنا لو بوتونسيال توريستيك اي انورم، كبير بزاف لو بوتونسيال. عندنا فريمون ان بوتونسيال انورم مي مالوروزمون الناس مازال ما فاقتش. وحنا نتمناو ان شاء الله دون شاك كوا وين يجي توريست عنده لو شوا وين يروح. هنايا لو بوت تاعنا سي رانا رايحين نخدمو دي ميزون دوت، رانا رايحين نخدمو دي ميزون دو بياناتر ثانيك، دي سيت دو بياناتر ثانيك. ولو بروجي كل واحد كيدير مشروع يتمنى يكبر ويتمنى ثانيك يخدم ناس هنايا، باسكو حنايا دونك حنا براتيكمون نخدمو راكم شفتوا النساء هنايا ايتو سافدير بون لارتيزانال نعاودنا رولونسينا كلش. ولو بروجي تاعنا سافدير كوم تو بروجي يدوم. دونك فوالا دونك
اي بي كل واحد من يقدر يجي بات، يجي يقدر ياكل، يجي يقدر يروح يحوص سي تو. السلطات حنا اون دوموند لي مويان، ولي مويان ماشي حاجه تاع مويا حاجه كبيره. باغ اكزومبل كيما هنا وراكي هنايا، دونك حنا اللي اون كريي لي مويان تاعنا تريسيتي، حنا اللي رانا نخدموا تريسيتي، سادير بجينيراتور الماء حنا اللي نجيبوا الماء. دونك حنا ماناش نطلبوا في السلطات باش يديروا لنا دي يعني دي غرون مويان يعاونونا سورتو دو كوتي ادمينستراتيف بوكو بليس، يعني هذه الجهه هذه داكور. انا براتيكمون في هذه لا بيريود هذه ما كيما لي ميزون دوت رانا حابين نكريو لي ميزون دوت بصح دو بوان دو جوريديك ما كانش. دونك القانون اللي يحمي هادو تاع لي ميزون دوت ما كانش. نديرو لي زيفينمون باسكو نديرو لي سواري، فوالا رانا رايحين نديرو ثانيك ان ايفينمون سبورتيف. سادير براتيكمون في الشركه تاعنا هذه شركه بو سيجور ثلطات، سادير نقدروا نديرو كاع لي زيفينمون سيونتيفيك سبورتيف كولتوريل توريستيك، وان شاء الله دونك ان شاء الله نوفقوا فيها. دونك هذا هو المقصود تاعنا وهذا هو البيوت تاعنا.